الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. سبحان الله. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم. الله الله الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله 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 ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله ما شاء الله ما شاء الله الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد رسول الله.
لا إله إلا الله إن شاء الله. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. ما شاء الله. اللهم زد ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي يرسل الرسول. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. الله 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 ما شاء الله. الله الله. بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله يا الله ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. محمد رسول وكفى بالله شهيدا محمد رسول ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. الله الله اللهم زد فزد ما شاء الله. ما شد حق ولا ما شاء الله. سبحان والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ما شاء الله رضي الله عنهم وارضاهم. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله والقضاء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سبحان الله. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. الله اللهم ارزقنا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. سبحان الله ما شاء الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. बहुत अच्छा नक्शा खींच रहे हैं माशाअल्लाह माशाअल्लाह. والذين معه أشداء على الكفار رحماء
ما شاء الله الصحابة الأشهاد ما شاء الله سبحان الله. اللهم ارزقنا اتباعهم ما شاء الله. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ما شاء الله ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. ما شاء الله. يعجب الزراع ليغيظ بهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. ما شاء الله. وعد الله الذين آمنوا
وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم اغفر جميعا وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة. سبحان الله. الله منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما شاء الله. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ما شاء الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله. ما شاء الله. هذا وقت جميل ما شاء الله. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم. ما شاء الله. جميل. سبحان الله. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا
ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.